هلو سناب، اليوم راح لكم طريقة عمل الاندومي. زين، طريقة كلش سهلة وحلوة وبسيطة، خليكم وياي. شو نسوي؟ هسه اول طريقة لازم شو نسوي؟ نشعل الغاز. يا الله. هم خلص الغاز، هم خلص الغاز، هاي يوميا خلصان الغاز. هذا قاعد هذا المقعوم يجيب لنا غاز. نايم المدلول حلوة نومته، 24 ساعة نايم. قوم لك، قوم قوم، باوع اصعد لفوق بالسطح، ما تنزل الا يجي ابو الغاز. دير بالك، شايف هاي؟ تعرف انا لعبها، تعرف. يلا قوم قوم. يمه يمه رحمه على والديك، يوميا بدل غاز انا يوميا. يمه روح فدوه، انت رجل بالقبور رجل بالقاع. عوف السناب رحمه على والديك، عوفيه. لك ليش طالبني هال؟ لك انا بعدني كل عمري 65 سنة، بعدني بعيش شبابي. يعني الحاسود بيعود. رحمه لوالديك يا عش شبابك، انت بالدقيقة الاخيرة بالحلقة الاخيرة رحمه. تعال قول لي شنو راقب بالغاز بالسطح؟ ايش قال لك عيب؟ لا الحبشي مثلا انا. ليك يلا كافي حكي، يلا قوم قوم، يلا قوم قوم بسرعة بسرعة يلا. اي طبعا يقوم. انت ظلي نام هنا، حتى نوم ماكو بهاي البيت، الله اكبر. سالفة ايش راح اجيبه بالغاز هذا؟ ايش راح اجيبه؟ ست وقتك؟ الو. حبيبي. يعني وين قاعد؟ قاعد على البحر والصاكات اللي يخبلون قدامي. قاعدة تفوتك. انا دروحي توقتك دروحي. شوف الغاز. راح ابو الغاز. تعبت حيل وين الراحة يا يوم، تعبت من كثر الهموم، تعبت حيل الجليل دموعي ظلت تسيل، اصيح الويل يا ويلي تعبت حيل، عمر راح حوالي العمر راح، قضيت هموم وجراح حوالي. الله بالخير. الله بالخير والعافية. شلونك اخبارك؟ الله يسلمك. الله يسلمك. قاطع علينا ما تسال، والله يسلم عليك. والله موجودين انتم شلونكم؟ يسلمك الحمد لله. شلونك حبيبي؟ الزميانه. عبودي قوم جيب مي لعمك. يا ابو هاك هاي مي. ادخل اظل اعلم بيك وحط لعمك بالبداية، استغفر الله العظيم. شلون ويا هذا الولد؟ والله كيف من ولدك. والديك. يا حبيبي شلونك؟ تسلم. بس تعال تعال طقيدي. شلون؟ ضربيدي. ضربي لك؟ ايه. لا شيل الولد، حتى الولد ما خلص منك. مو لاعب وياه. هاك. استني هذا عبودي. خوش لعب، خليك اقعد لك والله. اخبارك؟ الله يسلمك. اسود ايش سويت؟ والله ما ادري والله هو حجي امروتك ويانا اعتبرها وجه الله. والله صعبة وداعت عيونك ما ترهم. احلفك بالغالب ابنك عبودي. يا معود عوف النعال لا تحلفني بيه. ارقام بدل 6 بحياتك. لا عليك بدل على حكم بحياتك. يلا هاي 2 هسه تشوف حكم 10. اليوم تعال غديني تغديني. اليوم ماكو نوم للصبح فايس ونسي. يا معود انت وينك؟ ب 12 القاك نايم، وينك وين السهر؟ يا معود ايام قبل هسه وين مثل الصقل الاربع. خلينا نشوف. وين؟ هل يلا اوقف start خبر عليه صح. الو الو حبي، شلونك؟ اخبارك؟ الله يسلمك. والله اليوم بايت يم صاحبي يقول الله عليك. لا والله تعال انتظرني يا معود هسه اجيك، ثواني واجيك. okay يلا ماشي. استغفر الله العظيم. اخر شك صاير؟ محمد هذا اخو صاحبي من المستشفى ويقول لي تعالي، فاذا لحقت انا اجيك واذا ما لحقت عود على غير يوم. غير عبالنا نضل سهرانين للصبح. يلا يا معود عبودي يمك، شو اسوي؟ لازم اروح له. يا صقر يا صقر، شو نمت يا معود؟ بعد الساعة 12. والله جايز نفسي دايخ وتعبان، اسأل التوي ساندو يا مصطفى. هاي شو تسوي؟ من انت؟ من انت؟ صار 50 مرة حذرتك. من انت؟ من انت؟ راح اخابر الامن الوطني. راح اخابر حتى سوات. طبعا هذا التصوير راح اشوفه لابوك. راح اشوفه حتى لامي. من جايبه؟ من بغداد. توكل بالله غاد، توكل بالله عيني. شنو الصوت؟ ما تقول ايش ماكل، ايش فيك؟ ما تقول شنو؟ استغفر الله، شو راح ينومني اليوم؟ ما نايم غرفة لو معمل مال غاز. خل اقوم انام، ما اقدر انام. خل انام هنا احسن لي. لك هاي شلون صار العائلة كلها هيك؟ عشان خلص اليوم هذا. خل اقوم انام يم الباب احسن شيء. انام يم الباب احسن شيء. يا رب يا رب يا رب بس انام اليوم يخلص. يا رب اريد انام يا رب. مش عدتك يا رب. لكن هذا البيت ما تقول هذا البيت عمل مال غاز تروح يمشي. يا رب ايش قصة اليوم؟ ايش قصة؟ ماكو نوم اليوم، خل ادخن سجاير احسن لي. بعد ريحه حباك مال غاز، قاعد معمل مال غاز مو غرفة. شنو روح يا عمي مال امشي يعني على بيجي بيت.